السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. بعد ما تعرفنا في الفيديو اللي داز على لي غولاسيون دوردر، دابا غادي نهضروا على لي زيليمون بارتيكولير دان لونسومبل اوردوني. لونسومبل هي او وهذه هي لا غولاسيون دوردر، كنا كنرمزوا لها بحال هكا. وغادي نتعرفوا هاد النهار على لي ماجورون لي مينورون، ونهضروا على لو بلو غران إليمون لو بلو بتي إليمون ولا بون سوبيريور ولا بون انفيريور. المهم غادي نتعرفوا على هاد الاخر، وغادي ناخذ واحد المثال باش نفهم. غادي ناخذ ان لونسومبل اوردوني، يعني واحد لونسومبل فيها واحد لوطر. خدينا لونسومبل هي ار، ديجا درنا المثال ديالها، و انفيريور ايكال. ديجا تعرفنا بلي انفيريور ايكال سي اون غولاسيون دوردر دون ار. هيا نكتبوا هادي شنو كتسمى هاد الكل؟ كتسمى ان لونسومبل اوردوني. صافي، ان لونسومبل بمعنى ار ان لونسومبل كي دايره اوردوني، يعني فيها واحد لوطر اللي هو انفيريور او ايكال. دابا غادي ناخذ واحد لابارتي من لونسومبل ار. صافي، غناخذ هاد لابارتي نسميها ا. باغ اكزومبل غادي نقول 0 باغ اكزومبل 0.7. صافي، هادي سي اون بارتي ديال ار. دابا مثلا الا خديت 8 ما كينتميش لهاد لابارتي ا، ولكن شنو كنلاحظوا الا خدينا 8 غادي نلاحظوا بان اي عنصر شاك اليمون دو ا كيدير راه انفيريور ا 8. دونك انا شنو غادي نكتب؟ دونك بور تو، يعني الا خدينا اي عدد غنسميه انا بتيت ا، بور تو ا ابارتي ا، خد اي عدد ا سميه ا كينتمي لهاد المجموعه ديال، يعني جاي ما بين 0 و 7 كيدير هاد ا صغار من 8. نقدر ندير انفيريور. صافي، واخا هي انفيريور ستريكتومون درت انا ا انفيريور ايكال ا 8. اذا شنو كنقولوا على 8؟ دونك كنسميو 8 كيتسمى ان ماجورون. علاش درت انفيريور؟ لحقاش هادي لا غولاسيون ديالي ار. هيا بور تو ا ابارتيان ا قلنا ا انفيريور ايكال 8، يعني ا اي غول، لحقاش لا غولاسيون ديالي ار لي غولاسيون دوردر هي انفيريور ايكال، يعني ا اون غولاسيون افيك 8. خد اي عدد كينتمي للمجموعه ا عنده واحد لا غولاسيون مع 8، ا غوليي افيك 8. دونك شنو كنقولو 8 كيتسمى est un majoron. كنسمي ان ماجورون. est un majoron ديال من؟ ديال هاد ا. est un majoron دو ا دون، وهاد ا فين جات في ار، دون ار. دونك هذا هو الماجورون. كيفاش كتكون ماجورون؟ يعني باش يكون مثلا، علاش 8 ماجورون؟ يعني الا خدينا اي عنصر ا كينتمي للمجموعه ا، شاك اليمون ا دو ا قلنا ا اون غولاسيون افيك 8. ا ولا غولاسيون ديالي هي اصغر من يساوي، يعني ا اصغر من يساوي 8. دونك يتسمى ان ماجورون. دابا الا شفنا لي ماجورون ديال هاد ا، واش كاين غير 8؟ بطبيعه الحال راه كاينين بزاف. كاين مثلا 9 حتى هو ماجورون، 10 حتى 7، لحقاش 7 ما داخلش في هذا المجال. الا خدينا اي عنصر كينتمي لهذا المجال راه صغار من 7، دونك حتى 7 ايطام ماجورون. اذا شنو هما لي ماجورون ديال ا؟ لي ماجورون ديال ا راه بادين من 7 جوسكا بلوس لانفيني. بحال هكا الا رسمنا واحد الاخر، دونك هنا 0 هنا 7 ومشينا حتى بلوس لانفيني. دونك حنا لونسوم ديالنا هي من 0 لا بارتي ا جوسكا 7. هاد 7 كتخرج نديرها بحال هكا. دونك هذه هي ا. شنو هما لي ماجورون؟ لي ماجورون خصي باش يكون ماجورون قلنا اي عنصر كينتمي لهاد المجموعه هذه خصو يكون مرتبط بداك الماجورون. شنو هي مرتبط؟ يعني هي اصغر من او يساوي، خصو يكون اصغر من او يساوي العدد اللي يعني اي عدد هنا اصغر من العدد اللي كاين هنا. دونك شكون هما لي ماجورون؟ لي ماجورون هما هادو بادين من 7 جوسكا بليس لانفيني. الوغ المجال من 7 حتى بليس لانفيني سو سون دي ماجورون ديال ا. الوغ كنوطيوها بحال هكا، ماج كنكتب اونتر بارونتيز ا، وهنا كنكتب او. المجموعه سميت المجموعه ديالنا هي ا. دابا هادي شنو كتسمى؟ لونسومبل، لحقاش عندي بزاف ديال لي ماجورون. لونسومبل دي ماجورون دو ا دون ار. لونسومبل شكون هما لي ماجورون دو ا دون ار؟ شحال عندنا لي ماجورون؟ قلنا بادين من 7 حتى لبلوس لانفين. كنكتب هو المجال لانترفال 7 بلوس لانفين. دونك هادو هما لي ماجورون دو ا دون ار. دابا نديرو واحد المثال اخر. دابا دائما خدام مجال 0 7، هاد المره غناخد مثلا ناقص 1. اذا شنو غنكتب هنا؟ بور
تو ا ابارتيان ا ا خذ اي عدد كينتمي ناقص واحد كي داير ناقص واحد اصغر من او يساوي ا صافي. هنا درنا او يساوي حنا قلنا قطعا درت انا او يساوي غير باش نفهموا. pour tout a appartient à a on a moins 1 inférieur ou égal à a صافي. الا خدينا اي عنصر ا كينتمي للمجموعه ا عندنا ناقص واحد راه صغر من داك ا صافي. بحال بطريقه اخرى كنقولوا ناقص واحد اون غولاسيون افيك ا لحقاش الغولاسيون ديالنا قلنا هي اصغر من او يساوي moins 1 اون غولاسيون افيك ا. الوغ الا تحقق هذا الشرط هذا كنقولوا بان moins 1 est un mineur. هاد المره ماشي ماجورون est un mineur de A dans R. Voilà, est un mineur. دابا إلا بغينا نتعرفوا على شكون هما يعني لي مينورون دو A dans R، يعني لي مينورون فين جاو في هذا المجال هذا اللي رسمته، جايين في المجال من الموال لانفيني زيرو، لان اي عدد كينتمي للمجال الموال لانفيني زيرو راه صغر من الاعداد اللي كاينه في ا صافي. دونك لي مينورون هما هادو ما بين الموال لانفيني زيرو. اذا شنو غادي ندير لونسومبل دي مينورون، هاد المره كتسمى مجموعه ديال لي مينورون ديال لا بارتي ا دون ار. شكون هما هاد لونسومبل؟ راهم جايين قلنا اونتر موال لانفيني يحتل زيرو صافي. يحتاج دونك من موال لانفيني حتى زيرو. هاد الاعداد كلهم سو سون دي مينورون دو ا. خذ اي عدد هنايا راه سي ان مينورون دو ا. دونك هادو هما لونسومبل دي مينورون دو ا دون او. دابا نكتبو بعض الخاصيات ديالنا على هاد لي مينورون لي ماجورون. فوالا دونك شنو غادي نكتب صفه؟ دابا نكتب الخاصيه من هادشي. دونك غادي نكتب سوا دابا ما غاديش نكتب ار، غادي نكتب او. هادي هي المجموعه او، وهادي شنو كتسمى اون غولاسيون دوردر دون او. دونك هادي شنو غتسمى ان انسومبل اوردوني. دونك خديت ان انسومبل اوردوني اي ا واحد لا بارتي ديال او. اي ا اون بارتي دو. دابا شنو هو الماجور؟ وناخذ واحد ليليمون سميه اللي بغيت، نسميوه ان ليليمون اكس ابارتيان ا. فوقاش غادي نقولو اكس est un majoron ديال او. هيا on dit que x est un majoron de a dans سي سولمون سي. شنو هو الشرط باش يكون ا ان ماجور؟ الى جانا المثال ديالنا ها هو باش يكون مثلا 8 سميناه ماجور. علاش سميناه؟ غير دابا هاد 8 راه سميتو اكس. 8 ان ماجور علاش؟ لان مهما يكون ا ينتمي الى ا عندنا ا اون غولاسيون افيك 8 نفس الشيء. دونك باش يكون اكس ان ماجور شنو خصنا الشرط؟ خصنا يكون عندنا pour tout a appartient à. خذ اي عنصر ا ينتمي الى ا عندنا ا اون غولاسيون افيك. سميت لا غولاسيون ديالنا هي هذا، ماشي زعما اصغر من او يساوي باش هذا واحد الرمز ديالاش ديال لا غولاسيون دوردر. نقدر نكتب ار ا اون غولاسيون افيك اكس، وهذا شنو كيعني واحد لا غولاسيون دوردر كاينه في او. اذا قلنا باش يكون اكس ان ماجور خص تحقق هذا الشرط هذا pour tout a appartient à a خص ضروري يكون a en relation avec x. دابا فوقاش كنقولوا عليه مينورون؟ هيا on dit que x est un minoron de a dans e. فوقاش si et seulement si. باش يكون مينورون شنو خصو يكون عندنا pour tout a appartient à a. الا خدينا المثال ديالنا قبيله خدينا المثال ديال ناقص واحد ياك، قلنا باللي ناقص واحد ها هو ايطاب مينورون. علاش؟ لانه مهما يكون ا ينتمي الى ا عندنا ناقص واحد اون غولاسيون افيك ا.
دابا هاد ناقص واحد سميتو انا اكس، اذا فوقاش كنقولو اكس ان مينورون بور تو ا ابارتيان ا خص يكون اكس اون غولاسيون افيك ا. هي بور تو ا ابارتيان خص يكون عندنا اكس اون غولاسيون افيك ا. صافي، هادي شنو معناها؟ هادي راه المعنى ديالها هي كيما قلنا لا غولاسيون ار. دونك الا تحققت الشرط هذا كنقولو سي ان مينورون دو ا دون او. الوغ دابا الا خدينا هاد لابارتي ا، شحال نقدروا نلقاو عندها ديال لي ماجور؟ مثلا لقينا هاد اكس مثلا ام ماجور، يكون عندنا بزاف. مثلا المثال ديالنا اللي خدينا لابارتي اللي هي 0 7 ولي ماجورون ديالها ما كاينش غير واحد، كاينين بزاف منين بادين 7 حتى بلس لانفيني. دونك هاد لي ماجورون كنجمعهم في واحد المجموعه، في واحد لونسومبل سميتها ماج دو ا دون ار. شنو هي هاد الماج دو؟ هي لونسومبل. دونك هاد لا نوطاسيون هادي ولا هاد الكتابه هادي شنو كتعني؟ كتعني لونسومبل دي ماجورون دو ا، مثلا هنا دون ار بصفه عامه دون او. الوغ شنو غادي ندير هنا؟ نديرو اون نوت غير باش نعرفو. اون نوت شنو كنكتبو؟ ماج دو ا دون او. شنو كتعني هاد الكتابه هادي؟ اي l'ensemble ديال من des majorons de A dans E. وكنكتبو عاوتاني من دو A dans E. شنو كتعني هادي؟ هي l'ensemble هاد المرة ديالاش des ménorons et l'ensemble des ménorons voilà, ménorons de A dans E. هذه دونك كاينه الماج دو A dans هي l'ensemble ديال لي ماجورون، والمين ديال A dans هي l'ensemble ديال لي مينورون. الوغ كندير واحد التعريف اخر. on dit que A est majoré. فوقاش كنقولوا على لا بارتي A majoré؟ كنقولوا majoré الا كانت كتقبل ان ماجورون. دونك on dit que A est majoré si seulement si A admet au moins un major. الا كان عندها على الاقل واحد الماجورون. بحال دابا المثال ديالنا لا بارتي A 0 6 شحال عندها ديال لي ماجور؟ عندها بزاف منين بادين 7 بلس لانفيني. دونك شنو كنقولوا على كنقولوا A est une partie majorée. خص على الاقل يكون عندها واحد. عاوتاني هنايا هاد 7 هاد A شحال عندها ديال لي مينورون؟ عندها بزاف اللي بادين من موال لانفيني حتى لزيرو. دونك شنو كنقولوا على A؟ كنقولوا لها est une partie minorée. دونك شنو غادي نكتب؟ on dit que A est majoré. هيا on dit que A est majoré. فوقاش كنقولوا على واحد لا بارتي بانها majoré si et seulement si s'il admet au moins على الأقل au moins un majoron dans E. Un majoron dans E. وكنقولوا عليها وكنقولوا on dit que A est minoré. فوقاش كنقولوا عليه minoré c'est seulement s'il admet au moins un minoron dans E. alors شنو استفدنا من هادشي؟ دونك فهاد لي بروبريتي تعرفنا على شنو هو ان ماجورون. دونك فوقاش كنقولوا على واحد ان ايليمون دو او اي ان ماجورون، بحال دابا سميتو اكس. راه باش يكون اكس ان ماجورون دو ا دون او خص تحقق هاد الشرط. خص يكون خد اي عنصر من ا بور تو ا ابارتيان ا خص يكون ا اون غولاسيون افيك. دابا بزاف انا ناكد على هذه ما كتعنيش ا صغر من او يساوي اكس. هذه راه واحد الرمز ديالاش ديال لا غولاسيون دوردر. صافي غير نشوفوا هذا المعنى ديال غولاسيون. تقدر تكون هي لانكليزيون بحال باقي اللي شفنا في الفيديو داز بان لانكليزيون واحد لا غولاسيون دوردر. تقدر تكون لانكليزيون دونك سيتي غولاسيون. دونك باش يكون اكس ان ماجورون خص يكون بور تو ا ابارتيان ا خص يكون ا اون غولاسيون افيك اكس. صافي. وفوقاش كنقولوا لي بانه سي ان مينورون دو ا دون او خص يكون بور تو ا ابارتيان ا. هاد المره العكس يكون اكس هو اللي اون غولاسيون افيك ا. هاد الماج دو ا دون او شنو كتعني؟ كتعني لونسومبل دي ماجورون دو ا دون او. مين دو ا دون او شنو كتعني؟ لونسومبل دي مينورون دو ا دون او.
فوقاش كنقولوا على لا بارتي ا اي ماجوري كتكون ماجوري سي سولمون سي لا دمي او موان اما الا كان عندها على الاقل واحد لو ماجورون سي سولمون سي لا دمي او موان ان ماجورون دون او كنقولوا ليها مينوري سي سولمون سي لا دمي او موان ان مينورون دون او